ليس خطأ. أولا هو حرام، وصدرت فتوى شرعية من هيئة كبار العلماء السعودية، ولا يوجد ولم أسمع في حياتي شيخ منطقي، شيخ موجود في المملكة العربية السعودية يحلله. وصار في برنامج حياتك تبين هذا بشكل واضح في عدة أماكن رقم اثنين هو أخلاقيا لا يجوز، خلقا نبلا تعاملا. يا أخي هذا حق مسلم، حق كافر لا يجوز لك استخدامه لو أنه الكافر. ايش اسوي يا استاذ محمد الحين لو انا كل النسخ الموجوده في جهازي اصليه، ولا كان الجهاز يسوى 30 40 الف، مش يعني مايكروسوفت وادوبي وبرامج حتى الصغيره لكل برنامج ب 100 و200 دولار، يعني اتوقع ان هذا يعني صعب المنال. استاذ العزيز، اول انا ما اتصور الارقام بلغت هالارقام، يعني لا ادري. برنامج فوتوشوب كم؟ اللي يستخدمونه كل الناس. لحظه، فوتوشوب لايش؟ برنامج متخصص. اوتوكاد برنامج متخصص. الواحد عنده فن، عنده بيسوي شيء، معناته لا. انا اتكلم على الوضع الطبيعي، انا اتكلم على الافرج بيبل. ومع ذلك ارجع واقول لك انه حتى لو كان يا اخي، طيب ليش ما تروح الجفاري وتقول يا اخي حرام صراحه نروح نسوي لنا مرسيدس ثانيه ونحطها طال عمرك تقليد، ونقول يا اخي ما يجوز يا اخي مرسيدس ب 500,000. بعدين انا ارجع واقول لك الفكره هي فكره قناعه، وفكره اذا انت تستطيع ان افوردت ولا لا، اللي هو هل تستطيع ان تقتنيها او لا. هذا الفكره. ويبقى ارجع واقول لك انه مثل ما ذكرت لك انه ونظاما يعني استكمالا لما سبق، ونظاما لا يجوز. النظام ينص انه لا يحق لك استخدام. فبالتالي عندك كل هالثلاث مصدات لو افترضنا فيها شرعي واخلاقي ونظامي، ومع ذلك تقول الا بسوي، خاصه وأن جميع المستفيدين وجميع المنتهكين لهذه الحقوق مستفيدين 10 مرات. هو يجي يقول لك يا أخي حرام يا أخي الويندوز ب500. طيب يا أخي أنت شوف ماذا تستفيد من الويندوز وما هو المردود، سواء كنت في مكتب خدمات طالب، سواء كنت في شركة، سواء والله إنك تدفع أضعاف أو تستفيد أضعاف ما ممكن تدفع، فضلا عن نوعية الخدمة اللي ستأتيك من هالبرنامج. واحد بعضهم يجي يقول طبعا كان اشتري ب10، عمره ما يفيدك شهر شهرين، بس في الأخير بيجيب لك مشكلة، بيجيب لك فيروس، بيجيب لك كذا. عمرك ما راح تستفيد من الدعم الفني اللي هو جدا ممتاز، لكنه حتى لو كان غالي هذا ليس مبرر أبدا. أنا أعتقد أن احنا وصلنا الآن، يعني الكثير منا إلى مرحلة من الوعي يستطيع أن يأخذ النسخة الغير أصلية ويحملها على جهازه من غير أي أضرار. لكن إذا كان الضرر على أخلاقه وعلى دينه فهذا هو الوازع الوحيد اللي ممكن يخليه يتجه إلى البرنامج الأصلي. صحيح. يعني حفظا للحقوق. صحيح. يعني هل صحيح أنكم تتحركون وتغضبون لمايكروسوفت تحديدا وبرامجها أكثر من غيرها؟ أستاذ العزيز، دائما إطلاق الاتهامات شيء بسيط. مايكروسوفت حدث عن شواهد عملية من سوق الكمبيوتر وقعت عليها بنفسي. أبى أقول لك ليش. طال عمرك مايكروسوفت في سوق السيديهات لو افترضنا أو جميع البرامج الكمبيوتر هي تعتبر يمكن 80 أو 70% من البرامج اللي في السوق. سواء تستخدمها أنت في كمبيوترك، سواء استخدمها أنا، سواء استخدمها. وبالتالي ما في شك أن الصوت أو المطالبة ستكون أكثر للي حصة أكبر. هذا واحد. الشيء الآخر، مايكروسوفت شركة مرتبة، شركة يعني تعي تماما حقوقها بشكل واضح وتمارسها بشكل واضح وتدفع عليها بشكل واضح. فبالتالي مايكروسوفت سواء أمام الجهات المختصة، سواء أمام الجهات، شركة يعني تعنى كثيرا بقضاياها، وبالتالي تمارس هذه الحقوق بشكل يعني نقدر نقول ما له علاقة بأنها تدفع أكثر لكم أو شيء. لا أبدا، ما لها علاقة أبدا. وبعدين ترى أنت افترضت أني أنا لست معني تحديدا. أنا مثل ما ذكرت لك نحن نقوم بإيصال ما لدى الشركات جميعا. يعني مثلا على سبيل المثال أمام وزارة الإعلام أوتوديسك تطالب، مايكروسوفت تطالب، شركات أخرى محلية تطالب. وبالتالي وجميع بأمانة أقول جميع المطالبات إلى حد ما لا أرى فيها من خبرتي لهالسنوات أمام وزارة الإعلام والله لا أرى تميز واضح، بل بالعكس يمكن يكون فيه تميز لشركات لأنها أقل أو لأنها وطنية أو لأنها عربية بشكل أو تعاطف ضمني، والعكس
لكنه مثل ما ذكرت كون جهاز مايكروسوفت تعتبر يعني سواء هل هو سلبي او ايجابي هي ايات الجهاز. فبالتالي لما انا اجي اقول لك والله انت مخالف في هالسي دي او في برنامج ويندوز معناته انا قتلت الكمبيوتر بشكل او باخر. وهذا اللي يجعل الواحد الالم يكون اكثر انه الم المستهلك. وبالتالي ودائما بالمناسبه المخالف حريص على انه يجعل هذول يسووا وهذول يسووا، يعني فهمتني، حريص انه يبرر فعلته باطلاق مثل هذه الاتهامات. طيب لدي أسئلة سريعة إذا تكرمت وأحتاج إجابات سريعة. تحدثنا عن البرامج وأنت يعني دائما تشير بهذا الشكل أنه سيديات وبرامج كمبيوتر يعني موجودة كهارد كوبي يعني كنسخة على سيديات، لكن ماذا عن ملاحقتكم أو يعني بحثكم عن المخالفين على شبكة الإنترنت؟ هل لديكم أي نوع من الاهتمام بشبكة الإنترنت اللي هي أصبحت الآن الناقل الأكثر انتشارا ودعما لسوق البرمجيات المنسوخة؟ اولا هذه المواقع ليست نظامية قولا واحدا. هناك من يلاحقها؟ هناك من يلاحقها، ولكن انا ما كملت وجهة نظري انه الجريمة دائما يعني اذا خلصت الجزء الاهم تبدأ في اللي بعده. احنا عسانا في السي دي في المملكة، هل وصلنا من التطور الى مرحله ان نلاحق ما بعده؟ لان الجرائم هي مثل ما ذكرت لك هي هرم، تحت يكون الغالبيه، ثم بعد ذلك يكون الناس الاكثر تطورا في الجريمه. انا ما اخفيك، لا تقارن من يبيع السي دي اللي ايا كانت جنسيته اللي في سوق الكمبيوتر بمن يعمل في الكمبيوتر. هذا اكثر عقلا واكثر تطورا واكثر كذا، فبالتالي محاربه الجريمه تبدا بهالطريقه. طيب أنتم اتحاد منتجي برامج الكمبيوتر وفقط تبحثون عن برامج الكمبيوتر، فمن يحامي عن برامج الجوال اللي بدأت الآن تنتشر بشكل واضح؟ هل هناك حماية لهذه البرامج ولا ما في اتحاد يمثلها، ولا أنتم المفروض يعني الوريث الشرعي لهذه البرمجيات؟ الأصل أنه لكل برنامج معين أو لكل من يدعمه من أصحابه من أهله أصلا. الاتحاد لم ولد بناء على طلب رغبات الشركات المنتجة، فبالتالي لكل جهة الميوزك وما الميوزك لها اتحاد ولها أشخاص يتابعون عنها ويدافعون عنها. الجيم واللي هو الألعاب وما الألعاب بعد لها اتحادات. فمثل ما ذكرت نعم أتصور أن برامج المرتبطة بالجوال سيكون لها من يلاحقها وهم المستفيدين منها أصلا. أخيرا، هل تتوقع أو هل تحلم أن تخلو بلادنا العربية يوما ما من البرامج المنسوخة مهما اتحدت جهود الحكومية والجهود الجهات الأخرى؟ بما أنك قلت حلم، فهو نعم حلم، لكنه حلم لا أتوقع أنه يتحقق، لأنه لم يتحقق في بلدان أكثر تطورا وأكثر يعني أكثر ملاحقة وأكثر علما وتقدما منا. ولكن كونه يبقى حلم هو حلم جميل، ما أتوقع أنني سأعيش لأرى هذا الحلم. ماذا تقول للمستخدم العادي؟ هل تقول له ابعد تماما عن البرامج المنسوخة؟ والله أقول للمستخدم العادي استفتي قلبك. المستشار محمد الضبعان، محامي وممثل اتحاد منتجي برامج الكمبيوتر التجارية، شكرا جزيلا لك. شكرا لك. إذا هذا هو حالنا جميعا مع البرامج الأصلية والبرامج المنسوخة، وكما قال الأستاذ محمد استفتي قلبك. هذه الدردشة انتهت، لكن البرنامج مستمر.